إلهنا عظم حلمك فعفوت وصفحت فلك الحمد. إلهنا تم إحسانك فأكرمت وأطعمت وسقيت فلك الحمد. إلهنا تم شفاؤك فشافيت وعافيت فلك الحمد. إلهنا وجهك أكرم الوجوه وجاهك أعظم الجاه وهديتك أكرم وأعظم الهدايا. تطاع ربنا فتشكر وتعصى ربنا فنتوب فتغفر. أكرم شهيد وأدنى حفيظ حلت دون النفوس وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والعباد عبادك. وأنت الله الكبير الجبار الواسع المتعال. اللهم اهدنا فيمن هديت عافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت. قنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت. إلهنا وسيدنا خالقنا وربنا إله الأولين والآخرين ومالك يوم الدين. اجتمعنا في بيت من بيوتك لك سائلين ولرجائك وطمع بك راغبين. فلا تردنا يا ربنا خائبين ولا من باب كرمك الواسع مطرودين. اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ولذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقاك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم يا من لا يرد أمره. اللهم يا من لا يعجزه في شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. تعلم حالنا وترى مكاننا ولا يخفى عليك شيء في صدورنا. نحن عبادك المقصرون المذنبون الطامعون بما عندك من المغفرة والرضوان. اللهم رحمة من رحماتك وعفوا من عفوك وكرما من كرمك وجودا من لدنك تغفر به ذنوبنا وتصلح به أمورنا وتشرح به صدورنا. يا رجاء السائلين يا رجاء الطالبين يا من يحب التائبين. إن المحب لا يعذب حبيبه وإن الكريم يكرم عبيده. اللهم إنا عباد مخطئون مذنبون مقصرون فاشرح اللهم بالتوبة صدورنا واشرح اللهم بالعودة أمورنا ويسر بها دروبنا وثبتنا على المحجة البيضاء وعلى
صراطك المستقيم بلا اعوجاج. اللهم اسعدنا بتقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك. اللهم لا تحوجنا إلى أحد من خلقك، أغننا واغن بنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا. اللهم يا مدبر الأمور ويا مقدر كل خير مقدور ويا عالم بما في الصدور، اشف اللهم مريضنا، اشف اللهم مريضنا، وعاف اللهم مبتلانا، واكرم اللهم يا ربنا جريحنا. اللهم واجعلهم بما ابتلوا به من المرض محتسبين، وعلى آلامهم وأوجاعهم صابرين، ولا تجعلهم بما ابتلوا به جزعين. وفقهم للاحتساب والصبر والثواب والجزاء الأكبر عندك يا وهاب. اللهم وأعنهم وأعنا على دنيانا بفتنتها وشرورها، بآفاتها وشهواتها، بأموالها وحرامها، واجعلنا على الصراط لك مستقيمين، وثبتنا عند الختام يا رب العالمين. جد بجودك علينا، أكرمنا بتوبة خالصة وبثبات على سنة نبينا المصطفى وحبيبنا المجتبى حتى نلقاك، حتى نلقاك. اجعل خير أيامنا وساعاتنا يوم نلقاك، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. واجعلنا ممن ينادى بالآخرة ادخلوها بسلام آمنين، لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وعطال الداء وخيبة الرجاء، وخيبة الرجاء. يا رجاءنا لا تخيب دعاءنا